حصلت العمليه الجنسيه كده، خلصت؟ ما خلصتش، ده احنا كده وصلنا ان في انتصاب، اثاره، راحت المهاد ده اشاره نزلت في الجذع المخ في النخاع الشوكي، الاعصاب راحت، الاعضاء التناسليه عملت انتصاب عن طريق ضخ الدم في الاوعيه الدمويه. خلصت العمليه الجنسيه؟ لسه ما خلصتش. تبدا تحصل استثاره اثناء العمليه الجنسيه، تعلى الاستثاره، تعلى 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 لحد ما المخ يقول كفايه. المخ يقول كفايه. الاستثاره دي جايه من الاعضاء التناسليه ومن الجسم كله، تعمل استثاره للمخ، استثاره لحد ما يقول كفايه. في معلومه هنا، الشخص اللي بيعاني من سرعه انهاء العمليه الجنسيه، لو الاستثاره قلت مش العمليه الجنسيه هتطول. دي حاجه مهمه. هو بيعتبر نفسه مريض وممكن يكون كل القصه ان في استثاره زايده، فمنهم هيكون الموضوع مش مرضي، لكن هو محتاج بس تعديلات في السلوكيات او في اسلوب اقامه العلاقه بحيث ان ما يحصلش سرعه لانهاء العلاقه، لان هو اصلا فسيولوجيا طبيعيا هي بتنتهي عن طريق زياده الاستثاره. تيجي الاشارات، المخ يقول كفايه كده. كفايه كده بتاعت المخ دي بيقولها ازاي؟ هو بيدي اشاره تانية، هو جات له استثاره، هو كده المخ ده مركز يجي له اشارات، يدي اشارات، جاي له اشارات، رايحه اشارات، يدي اشاره للاعضاء التناسليه، الاوعيه الدمويه بتاعتها اقفل، مش عايزين دم تاني بقى خلاص، بدل ما كان الدم داخل كتير مفيش دم، فيبدا الاعضاء التناسليه يحصل فيها ارتخاء، الدم كده بقى مفيش داخل، كله يطلع، يحصل ارتخاء، يفرز هرمونات اثناء الاستثاره وبعدها، برولاكتين، اوكسيتوسين، يحصل ارتخاء واسترخاء ونوم وسعاده. كده كملنا العمليه الجنسيه من اول التهيئه والاستثاره مرورا بالنشوه، اللي هو ساعه ما المخ بيقول كفايه كده بيكون وصل لمرحله تسمى النشوه. ثم الاشارات اللي بيديها للحوض والاوعيه الدمويه، يحصل انقباضات في الحوض، يحصل انقباض في الاوعيه الدمويه، وتنتهي العمليه الجنسيه بذلك ويعقبها فتره من الفتور. كده كل حاجه؟ لا، لسه في كلام تاني. هو معنى الكلام اللي انا قلته كده ان اي حد تحصل له استثاره هيقيم علاقه جنسيه مع اللي اثاره او مع حد حواليه. هل الكلام ده صح؟ بيحصل؟ ما بيحصلش. يبقى في حد بيسيطر، في حاجه في المخ بتسيطر على العلاقه الجنسيه، بتخلي الانسان ما يعملهاش لمجرد ان هو حصلت له استثاره، مش هو شاف حد عجبه وهي شافت حد عجبها لا. ايه ده؟ في حاجه في المخ اسمها الفص الجبهي، من اول فوق ودني كده لحد قدام، اسمها الفص الجبهي اليمين، الفص الجبهي الشمال، اكبر فص في المخ، اكبر فص من فص المخ الفص الجبهي. في شريطه صغيره كده ورا، شريطه ورا هنا كده فوق الودن، مسؤوله عن الحركه في الجزء المقابل من الجسم. الشريطه هنا في اليمين مسؤوله عن الحركه في ايدي ورجلي الشمال ووشي الشمال، والشريطه في الشمال. طب بقيه الفص الجبهي ده كله مسؤول عن ايه؟ يعني الشريطه دي مسؤوله عن الحركه، حركه ايدينا ورجلينا كده، شريط صغير كده في الفص الجبهي في اخره خالص. بقيه الفص الجبهي ده الامامي، الجزء الامامي من الفص الجبهي ده مسؤول عن ايه؟ مسؤول عن التفكير، العقلانيه، التدريب، الحكم، العزيمه والعواطف. كل ده في الفص الجبهي يمين وشمال، كل واحد منهم فيه حاجات اكتر من التاني. الخبرات والتجارب ونتائج التجارب تراكمات عماله تتخزن فيه. من اول ما الطفل الصغير نعلمه كده ان هو يتحكم في البول ويعمل براز فين وياكل ازاي وما يعليش صوته على الكبار، تخزن الفص الجبهي. من نعمه ربنا ان الطفل ما عندوش الشهوه الجنسيه دي، هي عنده لكن مش عنده كامله، ومش عنده القدره تجيله عند البلوغ لما يكون الفص الجبهي قدر يحكمها، لانها لو حصلت قبل سن الفص الجبهي يعرف يسيطر عليها يبقى مشكله. بتحصل في امراض، يجي لنا طفل امه مكسوفه تشتكي، اهله مكسوفين يشتكوا ان هو بيعمل تصرفات مش بتاعت سنه خالص يا دكتور. نلاقي عنده ورم في قاع الجمجمه، زي مثلا كرينيو فارنجيوما، كرينيو قحفي، فارنجيوما بالعومي، ورم قحفي بالعومي، مولود بيه، كبر، الورم بيكبر مع الوقت، ابتدى يضغط على حاجه فوق واسمها المهاد، ممكن ياثر على بصر الولد وعمال يتقدم في الصفوف في المدرسه، مش شايف فبيقدم الصف بتاعه، ما حدش واخد باله،
وبعدين كمان ابتدى يعمل حاجات كده مش بتاعت سنه خالص، يبص للستات ويتكلم وعايز يعمل حاجات غريبه كده. الناس مكسوفه، وذكي، ولد ذكي غالبا، مكسوفين لانهم ما يعرفوش الكلام ده، ما يعرفوش ان المخ بيسيطر على الحاله الجنسيه، وان هو ممكن يعمل مشاكل، وان الامراض بتاعت الحاله الجنسيه ممكن تكون فرط في الجنس او قصور.